صباح الخير عليكم، تصبحوا وتربحوا. العاشق في النبي صلي عليه. اللهم صلي وسلم على سيدنا محمد. شكرا لجميع أصدقاء القناة، أتمنى اقتراح اليوم يعجبكم وفرجة ممتعة. اقتراح اليوم اللي هي غريبة البهلة. نقول بسم الله ونشوفوا المكونات. كنحتاجو الكيلو ديال الدقيق الابيض اللي كيكون مغربل من قبل، كاس لارو ديال الزنجان الغير المحمص، معلقه كبيره ديال الخميره حبيبات، كاس الى ربع من السكر، جوج ساشي ديال الخمارات الحلوه، واحد ساشي ديال الفاني للنكهه، رشه ملح، كنخلطوا هاد المكونات مع بعضياتهم وعاد غادي نضيفوا الزيت. بالنسبه للزيت كنضيفوه تدريجيا. الكاس الاول ونخلطوا بيدينا، نضيفوا الكاس الثاني، وفي هذه المرحله كنحاولوا نعركوا هاد الطحين مع هاد الزيت مزيان بحال غادي نصايبوا الحرشه. انا فايته مصايبه هاد غريبه البهله في القناه، ولكن جات مذاق بلا شكل. يعني المذاق ملي كتاكليها بنينه، ولكن الشكل ديالها ما فيه ما يتشاف. ومع ذلك بقيت كندابز حتى صدقت ليا، وغير صدقت ليا المره الاولى انا حطيتها لكم هذه المره الثانيه. وهذه غيته المساعده ديالي اليوم زادتني الكاس الثالث ديال الزيت. كنعركو مزيان هذا العجين حتى كيولي رطب مزيان، كيولي ليس بهذا الشكل هذا. كناخذوا منه واحد شويه باش نجربوا نشوفوا القياس ديال الزيت اللي خدينا. كنديروا ليها هكا كتجمع، وإلا درناها كويره حتى هي كتكور وما كتحلش. هذاك هو القياس اللي بغينا حنا. وهاد الخطوه ضروريه كنأكد عليها، خاصها تكون ضروريه. بلا كناخذوا هاد الحكاكه وكنحكوا فيها هاد العجينه مره وجوج وثلاثه كيف ما كتشوفوا، وراه ساهله يعني ما كتاخذش منا شي مجهود ولا شي وقت. هنا غيتا راه وجدت لي لاطا ودرت لي فيها كاغيط الفرن وحطيتها حدايا. صافي هنا من بعد ما كملت 3 د المرات وانا كنحك هاد العجينه، دابا غادا نبدا نكور ونحط. وانتم اللي كتحكموا في الكره قداش بغيتوها، واش بغيتو غريبه تجيكم كبيره مشته ولا متوسطه. صراحه انا عجبتني هكا متوسطه، ما كبيره ما صغيره. ملي كنوصلوا لهاد المرحله هذه كنكونوا شاعلين الفران من الفوق ومن التحت، وخصو يسخن مزيان. وهذا هو السبب اللي خلى غريبه ما تنجحش معايا المرات الاخرى اللي كنت كنصايبه، هي الفران كيكون ما سخونش مزيان. ونرجو من الاخوات اللي وصلوا معايا لهاد المرحله هذه ما ينسانيش بلايك، جزاكم الله خيرا. المهم بعد ما كملت كنجيبوا لاطه الفران وكنطفيو العافيه من التحت وكنخليوها غير من الفوق، ولكن هي بحال الشميعه. خصك تخليها غير بحال الشميعه حتى طيب على خطره وتفقع بهذا الشكل هذا. عاد كتشعلي عليها من التحت وتخليها تكمل طيابه على خاطرها. واهم حاجه هي يكون العافيه قليله. وكان هذا هو الشكل ديال الغريبه ديالنا اللي جات مذاق ومنظر. وكنقول لكم شكرا على المتابعه، تبقاو على خير.